قطر وانت من اكادير. انا من اكادير، واه. هضر معاها، قول لها السلام عليكم، وهي تقول لك السلام عليكم، وانا راني الوسط هنا، لا شي واحد غلط فيكم قرقب لي راسي. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير اختي؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك. لاباس عليك؟ بخير. امورك مزيانه؟ الله يحفظك. كي غادية مع العمل، مع المالين الدار، الوالده بخير؟ الحمد لله. بغيت نقول شي حاجة ولكن ما تقلقش مني. لا بالعكس. صفقي، سبحان الله. افيق فيق اسي فقيه، اسمع. نعم. تقدر تشوف ليا شي واحد اخر؟ علاش؟ ما عرفتش، ما ارتاحيتش ليه. ماشي مشكل، من حقها، من حقها، لا من حقها، ولكن بلاتي، لا لا لا، من حقها، ولكن خليني ندير l'annonce ديالي حتى انا، طلعني من بعد وعادي، حيت انا دير déjà l'annonce ديالك صيفط. دابا، لا دير l'annonce ديالك دابا نتايا. اييه، انا يحيى محمد، 26 سنه، ولد اكادير، عايش في قطر، خدام بخير وعلى خير، ما بلاتي. بيدير بلاتي، الله كلشي يرحم ناضي. والدي، بلاتي، الله يرحم والدي، بلاتي، الله يرحم والدي، الله يحفظك. هادو اللي كتقولوا نزلها، ملي كان كيسلخ هذاك اللي كان كيسلخها، نتوما كنتو كتحاميو عليها، قطعتو عليها، واش كنتو كتهزوا لها la garde بلاصتها؟ ياك ما نتوما مراد هنا، راه هي اللي غتزوجوا وهي ما ارتاحتش. نتوما مراد ولا مالكم؟ واش لا عادي عادي، شوف شوف، سبحان الله العظيم، كاين راه كاين انت بحال هكذا. براسك، انت براسك تقدر انت ما ترتاحش ليها، عادي. ممكن نقدروا كاع عادي. نزلوا من هنا وما نتفاهموش مع بعضياتنا ونبينا عليه السلام. عادي، غير بلا ما لا، يكونش بالعكس، مريض براسك. بالعكس بالعكس. دابا بالعكس. نتوما خص هادي تتقول لكم انا بغيتو، عاد خصكم نتوما ما ارتاحتش. لا لا لا. صافي. بالعكس بالعكس، حتى هي مسكينه بنت ظريفة وبنت الناس، والله يعاونها والله يسلمها. راه رونالدو، رونالدو، كريستيانو رونالدو عنده الفلوس وتلقى شحال من وحده بلوكاتو في الفيسبوك. لا لا، عادي. غيكون عادي. خربقه في شي هضره، يكون هذا، تكون صيفط شي وحده شي حاجة وتبلوكي، تقول لي لا ما حملتكش رونالدو كاع. حتى انا فاش خليتيني دابا نهضر معاها، لو كان هضرت معاها شي حاجة ما ارتاحيتش ليها، نقول لك ما ارتاحيتش ليها، عادي. الله يحفظك، شكرا، اسمح لي. عادي، السيدة هو وتقبلها عاد. لا، واحد بالعكس، هنايا. بالعكس. عادي، قول دير اخو l'annonce ديالك، اللي بغا كيطلع عندك، دير l'annonce ديالك. يحيى، 26 سنه، ولد اكادير، عايش في قطر، خدام بخير، صحيحه مزيانه، sport ما كاين لا شيشة لا شراب لا كارو لا والو، البلية الوحيدة هي ال sport. حكم كره القدم في المغرب، جيت لهنا دفعت الدواسه ديالي، بخير وعلى خير. اللي بغى تزوج بهذا الوليد دير لي متابعه، وانا درت انا متابعه باش نعاون نطلعك دير. شوف. صافي. انا درت لك متابعه مرحبا بك يحيى. السي الفقيه والله. باش نديروا معاه، حيت يلا درنا محاولة وحده، كندير جوج محاولات اقل شيء، الا ما كتب لها الله نطلعوك حتى نتايا. بصح الله يعطيك الخير وشكرا بزاف. اللي الله بغى يكبر. تزوج بالمعقول بهذا السيد دير ليه متابعه، وراه شوف معقول، راه لا في ما كاينش الاول معقول. راه في الاول وفي الاخر هاد العفريته غدير اللي كتب لها الله، وهاد العفريت غيدير اللي كتب ليه الله. داكشي اللي كاين. انا قبل ما نجي من المغرب كنت غنتزوج وما كتبش الله ونبينا عليه السلام. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. عادي عادي والله. والله تعالى يسر لك، راه 3000 واحد دخل عندك، شوف الله وشوف يكبر بك. راك عارف. ماشي مشكل، حتى مرة اخرى، حتى ماشي مشكل، ما كتبش اليوم، غدا نطلع معاك وديك الساعات. راه حنا يوميا مع 7 العشيه. عارف عارف. إيه، بالعربية غتدخل غتلقانا في ال live، مرحبا. ولكن بلاتي انت السي الفقيه ارتاحيتي ليا؟ ناري ناري، معاك ارتاحيت لي، مع جات لي حوته. يلا شتي، سبحان الله عاود عاود. العظيم. ارتاحيتي لي اللي يخرج شي سبع، عاود. واش ارتاحيتي ليا السي الفقيه؟ انا بعدا نقول لك واحد القضيه. oui. كون كنت مرا كنت تزوجتك. الله يكبر، الله يكبر علاش؟ بك. لان انا بالنسبة لي معقول وبانت لي دريويش، غير هو الله مسكينه بانت يكبر لي بك. هادي. لا لا، شوف. باقي لاعب عليها الخلعه، انا كنحترمها لان ماشي ساهل. لا لا، شوف شوف، انا متفق معك ياك. تقدر دابا انا تجيب لي فادي جمالي كيف ما قلتي وما نرتاحش ليها ونقول لك ما بغيتهاش. وانت فاتي جمالي عام ركبت حتى الله يهديك، تا قشاوي هذه من تركيا، هذه من الامارات، وهذه من الله يهديك. دابا حنا كنهضروا الله في الواقع. يسلمك. لا نهضروا، السيدة تزوجت عندها واحد التجربة شوية ماشي هي هذيك. لا، الصراحة الصراحة راه والله. راه شوف، راه كون كانت اختك راه ما تحس غير باختك. والله شوف. normalement خاصنا نحسوا بالناس كاملين. دابا بحال هاد السيدة غتكون دوزات واحد التجربة مريره، وبطبيعة الحال الزوج الثاني ما غيكونش من السهل تختارو. فدابا هي اي راجل كيطلع كيبان ليه فيها الضرب والعصا. دابا انت c'est vrai، شوف. شاده انا والله والديها. انا الصراحة اقسم بالله، أنا 26 عام في حياتي ما عمرني حطيت يدي على شي بنت، ما عمرني حطيت يدي على شي مرأة، حيت فهمتي ما مزيانش. ونزيد نقول لك السي الفقيه، الله من دابا الله يسهل عليها والله يجيب لها شي ولد الناس اللي الله تستاهلوا. يسهل عليك حتى انت يا والله ربي. اقسم بالله العظيم، والله يعفو عليها من ديك الخدمة مسكينه، حيت باينة فيها اجي نقول خدامه. لك، اجي نقول لك. oui. لا، زهراء. اه صافي انا. زهراء. نعم. والله العظيم الا زوين. لا صافي، ما ارتحتش ما ارتحتش، خليها انا السي ما الفقيه. كنشوفش في المظهر، فهمتي؟ والله لا من الداخل دريويش هذا الولد هذا. الله يكبر لك الله. اه والله العظيم. صراحة، فهمتي، هو زعما بيني شوفي شوفي شوفي، انت دابا باش حكمتي عليه انه خايب من الداخل؟ واش دابا انت ولا كيتخيل لك كلشي فاندام؟ ماشي هكذاك، انا فاندام اول حاجة شتي وجهه، وجه هذاك اللي يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. فوتوكوبي ديالو اول حاجه. واصلا فاش طلع في الاول كنقول يا ربي نكون كنحلم، ياك ما هو؟ دخلنا عليك، هو كيشبه لهذاك اللي كان كيسلخك. قسما بالله فوتوكوبي ديالو، حتى هو قرواد. انت فاش كنتي كتمدح في القرواده ديالو انا كنقول يا ربي نكون كنحلم. قال فيه بالله، خلنا عليك بالله تا بصح. قسما بالله. لا حول ولا ماشي هو، ماشي هو، والله ماشي هو. راه عرفت. والله ما انا. والله ما انا، اويلي والله ما انا. شوف خويا يحيى، شرفت oui بك. خويا. اخويا. والله الا حتى انا، اقسم بالله. على الراس آه. الله يكبر بك، انت هنا، شوف هنا هنا، انت هنا. الله يحفظك الله يحفظك، انا درت لك متابعه، انا نطلعك. الله راه يسخر، دخلوا ماشي عندك. مشكل. 4000 دخلوا عندك، شوف راه. ماشي مشكل ماشي مشكل، الله يسخر، ماشي مشكل، واللي دار. لا اله الا الله، راه شوف راه خليتي هنا طايح اكثر من نايض. لا. جرب، اللهم بارك. الله يكبر بك، الله يحفظك. الله يسر لك. شوف الله يسهل عليها مسكينه، والله بندي معاها دعوه ديال الخير. شكراً. يا ربي تجيب لك شي ولد الناس اللي آمين. امين. ما يكونش boxeur. امين، حتى انت الله يعطيك على قد نيتك، يعطيك شي بنت الناس اللي تستاهل. ولا شوف الله هاك يحفظك السلاح، يا ماشي خويا. مشكل، هكا تصير، الله يحفظك السي الفقيه، هكا. تحياتي اخويا، تحياتي تحياتي. اني انت زعما واش بصح كيشبه هذا كان كيضربك؟ واه عرفتي الفوتوكوبي ديالو، انا في الاول كنقول يا ربي نكون كنحلم. اه.